توحيد الله في أسمائه وصفاته، وهو اعتقاد تفرد الرب جل جلاله بالكمال المطلق من جميع الوجوه وبكل الاعتبارات، بتفرد العظمة والجلال وأوصاف الجمال والكمال التي لا يشاركه فيها أحد بوجه من الوجوه، وذلك بإثبات ما أثبته الله لنفسه في كلامه وأثبتها له نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وأثبته له نبيه صلى الله عليه وسلم في السنة على الوجه اللائق بعظمة الله وجلاله من غير نفي لشيء منها أو تعطيله سبحانه من شيء منها أو تفسير لها بغير معاليها أو تفسير أحد من الخلق بها ونفي ما سواه سبحانه عن نفسه أو نفاه عنه رسوله صلى الله عليه وسلم من النقائص والعيوب ومماثلة الخلق ومن كل ما ينافي كماله الواجب جل جلاله.